سلام la famille ديال حكيمه، اش اخباركم؟ بخير وعلى خير. غادي دخلتي عند واحد السيده، غادا عند واحد السيدة عرقتها واحد القصريه ديال الطعام، وهذا دابا نتوما الاجواء. انا راه بعيد شوية. عند واحد السيدة درت لها صبيعه، درت لها شي حاجة خفيفة وعاد جيت. سلام la famille ديال حكيمه، اش اخباركم؟ بخير وعلى خير. غادي دخلتي عند واحد السيدة، غادا عند واحد السيدة عرقتها واحد القصريه ديال الطعام، وهذا دابا نتوما الاجواء. انا راه بعيد شوية. عند واحد السيدة درت لها صبيعه، درت لها شي حاجة خفيفة وعاد جيت. لحقت اخوتي السيدة، نقشت البنياتها، نقشت لهم بجوج. وصافي لحقت اخوتي السيدة، نقشت البنياتها، نقشت لهم بجوج.